أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاطر السماوات والأرض فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين توفني مسلما وألحقني بالصالحين فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين। ए आसमानों ज़मीन के पैदा करने वाले, तू दुनिया और आखिरत में मेरा वली है। मुझे इस हाल में दुनिया से उठा कि मैं मुस्लिम हूँ और मुझे नेक लोगों के साथ मिला दे। आमीन।